الدرس العاشر السكون. أب، إب، أب، أت، إت، أت، أث، إث، أث، أج، إج، أج، أح، إح، أح، أخ، إخ، أخ، أد، إد، أد، أذ، إذ، أذ، أر، إر، أر، أز، إز، أز، أس، إس، أس، أش، إش، أش، أص، إص، أص، أض، إض، أض، أط، إط، أط، أض، إض، أض.